الفيديو حيكون مختلف عن باقي الفيديوهات. هذا الفيديو حأنشد فيه. طبعا انا المنشد احمد الزعبوط تم استدعائي من احد المساجد لانشد لهم في ليلة 25. ويلا نشوف الفيديو مع بعض. أبشر ربك قد أبان المنهجا من يتق الرحمن جل جلاله يجعل له من كل ضيق مخرجا يجعل له من كل ضيق مخرجا. إلهي وقفت دموعي تسير وقلبي بباكيك باكي الزنير فذنبي كبير وزادي قليل فمن علي بعفو جميل فمن علي بعفو جميل. أتيت أجر خطايا السنين أتيت إلى أرحم الراحمين وكل اعتقاد وكل يقين بأن لديك شفاء نجيب. بتمنى يكون عجبكم الفيديو. لا تنسوا تعملوا سبسكرايب، اشتراك بالقناة، تفعيل زر الجرس، وتعملوا لايك للفيديو. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا، كيفكم؟ اخباركم ان شاء الله. طبعا Help me! Help me!